هذا البرنامج بمساهمة ليوناردو ديكوراتيف بانت. مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج لمسات. المرة هذه اخترنا لكم فيلا كبيرة très branchée، وال architecture نتاعها مختلفة على بقية الفيلات اللي تفرجتوا عليهم معانا. الفيلا تقسيمها جاي بالطول، يعني صالون جاية موازية لبيت الفطور اللي بدورها موازية للكوجينة. الكلهم جايين متوسطين couloir طويل ويطلوا على vue de jardin بواسطة ال baies vitrées على طول الدار. واللي يجلب انتباهنا أكثر هو أنه ما فماش حيوط فاصلة بيناتهم، juste meuble هو الفاصل الوحيد، و en même temps تحس اللي كل partie عندها رونقها وديكورها وال ambiance الخاصة بها. نشوفوا أول حاجة في ال séjour عبارة على salon de coin beige، ومخادتها هما العاملين إضافة في الألوان. ننتقلوا لبيت الفطور، العامل الفاصل بينها وبين ال séjour هو l'élément basse en bois، فيه une cheminée digitale عاطيه une ambiance d'intimité. بيت الفطور طاولتها ovale من الحجم الكبير من ال bois noble، ومعاها 12 كرسي مغلفين بال cuir marron، فوقها série d'halogènes cubiques معلقين en zigzag، كيما نشوفوهم نلقاوهم عاطين aspect de miroir. نغزروا للسقف ننساو اللي بيت الفطور en continuité مع بقية الدار، سقفها revêté باللوح naturel sous forme de petites lamelles. ننتقلوا لل cuisine، juste فيها le nécessaire، un élément en bois simple عليه partie cuisson فوقها hotte فارقه بين deux parties في الحيط، وين فما des étagères en verre et en inox، ومقابلو l'îlot central هو بيدو فيه un évier en inox plaqué في l'élément. Le plan de travail نتاعو من ال Corian noir. Le frigidaire est incorporé dans un élément en PVC blanc. وال table intégrée في وسط ال comptoir من PVC blanc brillant، قدامها 6 tabourets d'une assise en Corian blanc et le reste en inox. الكوجينة très simple اما de haut design مخصصة للفيلات de style loft وين كل شيء محلول على بعضه. ننتقلوا للصالون، جاية متوسطة مساحة مهمة ومحطوطة على زربية patchwork de couleurs vives، موديلاتها très intéressantes et modernes. كيما نشوفوا forme الصالون S، معناها القاعدة تنجم تكون على جهتين، جهة طل على ال vue jardin والجهة الأخرى تمكنك من الفرجة في التلفزة مع وجود deux fauteuils individuels، أما كل واحد والموديل متاعو، وال tissu المغلفين بيه هو بيدو ونفس اللون rappel من لون الزربية. الصالون جاية في coin، يعني ال vue نتاعها تنجم تتمتع بها على جهتين من خلال baies vitrées. البلازما جاية encastrée في حيط مغلف باللوح rappel السقف نتاع بيت الفطور، en même temps السقف الصالون اللي تتوسط ثريا luxueuse. توا ننتقلوا لل partie nuit، وين نلقاو ال couloir طويل قاعته مرخم rayée changeante، والاضاءة فيه كانت intense ومعمله على baies vitrées الموجودين بكثرة. اول ما تعرفنا في زيارتنا لل deuxième partie من الفيلا هي la deuxième cuisine، cuisine parallèle مساحتها ضيقه لكنها شاملة للحاجيات الكل، و les éléments PVC laqué chocolaté نتاعها مجعولين pour un stockage suffisant بوجود ال partie cuisson وال partie évier avec le nécessaire et l'électroménager الكل encastré et en inox. نوصلوا لاخر ال couloir باش نلقاو ال suite parentale، مساحتها carrée واسعة متوسطتها الفرش avec tête de lit لوح نفس لوح dressing. Les tons de couleur تتمحور في نفس ال palette سواء في الأثاث والزربية ولا في المفروشات. كثر ال baies vitrées وال vue المتاحة أعطت un aspect de tranquillité et d'intimité. ال salle de bain كبيرة وكل coin فيها مخصصة لحاجة. Les deux côtés مقابلين بعضهم فيهم les lavabos encastrés dans des éléments avec des miroirs على كبر الحيط فوقها، ومن جهة أخرى دوشات avec trois parois. Et dans un autre petit coin نلقاو cuvette جاية محفوظة بين deux vitres sablées، وفي وسطهم الكل فما بانو encastré في ال sol، chic et confort. وكيما البيوت الكل تتمتع ال salle d'eau بال vue de jardin. فيلتنا فيها برشا بيوت نوم وكل وحدة عندها salle d'eau تبعتها. L'architecture وال décoration تاعهم تعتمد على ال simplicité وال harmonie. كملنا من الفيلا لداخل، نخرجوا نشوفوا تيراس كبير يحل على جهتين من الفيلا، جهة فيها piscine sous forme de T مع وجود ال gazon ونخل ووجود des fauteuils relax والصالون وال coin barbecue يعطينا احساس اللي احنا في جنة. نلاحظوا les terrasses وفروا لنا قاعدة aménagée confortablement، وال piscine عطاتنا satisfaction، dynamisme و plus note de fraîcheur. هذا البرنامج بمساهمة ليوناردو Décoratif Peintre. وبهكا نكونوا أعزائي المشاهدين كملنا زيارتنا للفيلا المختارة في هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في الأسبوع القادم. إلى اللقاء.